أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. زيادتنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم سخر أعمالنا قوافلها وخير أيامنا يوما خفيا. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضال إلا هديته ولا حيران إلا رددته ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولا فيها صلاح إلا قضيت ويسرت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أكرم من أكرمنا مسكين سقانا وآوي من آوانا. اللهم تقبل منهم الصدقة
اللهم اجعل في الدنيا كنفع وفي الاخره تشفع. اللهم اخلف له هذا الشيء قريبا غير بعيد. سدر الحاج اللهم يا ربي اللهم يا ربي اعفو عنه وعافيه. اللهم يا ربي اغفر له وارحمه ووسع مدخله واغسله بماء وثلج وبرد وانقيه من الخطايا كما ينقى الثوب لو يظن الدنس. ربي له دار خير من داري واخر خير من اهلي. اللهم ان كان محسن فاسفي الاحسان وان كان مسيء فتجاوز عن سيئاته يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. جميعا كافه اللهم يا ربي لا تدع في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا مر الا شفيته ولا ضال الا حيث اليك ولا حاج من حوجت يا لك فيها عرضنا ولا سائر فيها صلاح الى قريتها وسرتها يا ذا الكرام. اللهم اغفر اموتنا جميعا اللهم اغفر لهم وارحمهم ووسع مدخلهم يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم يا رب العالمين اللهم يا رب السلام عليكم. هذه هي أمي رحمة. هذه هي الحاج رحمة. النخلة. قولي لهم شي كلمة هكا باركي لهم العواشر. بارك يا أمة. يعني ما نقول لك غير الخير. انا راسي راه مخلي الله يحفظهم الله ينورهم الله كيما نمروا لهم الزنقه. كاملين كاملين ولاد النخله. كاملين ولاد النخله يحضروا لي في القبر ان شاء الله. الزهرة باقي عبد الله يطول عمرك. غادي تقتل راسك انت عاد راه شكون يدير بالكوكش. هذا اليوم ياكل بالكوكش. نمشيو معايا. ان شاء الله ما ان شاء الله تمشي على الحج بعد ان شاء الله. الحج ان شاء الله. قالوا لي راه حج الله. Ahora, por supuesto.